سنتعرف في هذا الفيديو على أشكال الخلل الذي من الممكن أن يصيب نظام الهاتف اللا يدوي ونظام البلوتوث وطريقة إصلاحه. قد يعزى عدم عمل نظام الهاتف اللا يدوي أو نظام البلوتوث، إلى أن نسخة نظام البلوتوث في الهاتف الجوال قد تكون أقدم من النسخة المحددة في المواصفات. تأكد من استخدام هاتف يتضمن نظام بلوتوث 2.0 أو أحدث. قد يكون السبب في تعذر ربط الهاتف الجوال مع نظام البلوتوث هو إدخال رمز مرور غير صحيح، أو أن عملية الربط على الهاتف الجوال لم تكتمل، أو أن معلومات الربط السابقة ما زالت موجودة على النظام أو على الهاتف الجوال. إذا لم تستطع الوصول إلى خيارات البلوتوث في السيارة، قد يكون ذلك بسبب ارتباط النظام بجهاز بلوتوث آخر، أو عدم تشغيل البلوتوث في الهاتف الجوال، أو أن التوصيل التلقائي في النظام اللا يدوي مغلق. قد يكون السبب في ظهور رسالة Unable to dial Please check your phone هو أن بلوتوث الهاتف الجوال مغلق، أو أن معلومات الربط القديمة ما زالت موجودة في النظام. إذا تعذر إجراء أو استقبال الاتصالات، قد تكون السيارة في منطقة خارج الخدمة. إذا واجهت مشكلة في نقل أو تعديل بيانات دليل الهاتف، قد يكون السبب هو أن وظيفة النقل التلقائي مضبوطة على وضع الإيقاف، أو أنك لم تقم بإدخال رمز المرور في الهاتف الجوال، أو أن عملية نقل البيانات لم تكتمل. إذا استمرت أعراض الخلل، من الممكن أن تكون هناك أسباب عامة تعطل تشغيل النظام بطريقة سليمة، أو قد يكون الهاتف أبعد من مدى البلوتوث الخاص بالنظام، أو قد يكون هناك تداخل في الموجات اللاسلكية، أو قد تكون هناك مشكلة في الهاتف الجوال.